سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. دوسري تكبير الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تيسري تكبير الله أكبر. اللهم اجعلها لنا فرحا واجعلها لنا أجرا وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة. شرطي تكبير الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.